زول فلاون جيسبر صافا تيليم مازال كندعم على بون. لا دوزيام بارتي ديالنا ونتي تكمل على الساك ولكن ندنيا بضاء ديالنا يتعجب عليك والله ما تعجب يقول فيها توانا طاس قبيله رافن لي تونيزياني ماروكيان لي فار كامل شويه لي زافريكا وقونا راه مليح مي اون توكا توانا با لي توانا لا نوكا ديالها لا نوكا ندير لكن الزرام توجور ابرا يمكن يتعجب على اون توكا والله ما تعجبك ديالنا هاد الساعه كنا مشفغه فوالا هذا كي كذا سقسيو ديالنا باسكو فيها لي زونسيا ديالنا يعني فيها توانا سي لا ريجيوننا تيزي وزيو كلي صافي نميوسان ديجا تمورت فاطم ديالنا كوم بارازار باسكو سمعوا حاسي الجزائر روحها واحد يمكن ولاش قدنا بوليسي الجزائر شغل نخدم ديال ليكيب انه حاكم واحد يروحها ابا فيها توانا ديالنا ونقرا صافي نورمال. دايور سقساخنو كليا مشيت للدعوة مشى كتوفغا اسك تسرح اسك باش تحرق هيكي والله ما زرا ترن وزري غير والو فوالا فرا كان في لا فامي كسميتو حناسنا كان هكا اقسم حاجه ان شاء الله فوالا ابري نعاود نحقر ديالنا فوالا باي بوينا وقششني الخربه كذا شوت لابارتومون لينا كلنا حراق لنا كل لنا طاس ابا لي جروب ديالنا باسكو لي باسيو كي طاسي قدام فوالا ابا نكوني واحد بري واحد 40 50 ديال لابارتمون مي ماشي كلها في ديك شغل جوت لابارتمون ليكيب تفاغ ليكيب تخشم ليكيب تفت الحفظ ليكيب تعدى تروح صافي توجور الا شغل الا وني كتفغن الا وني ديك تشمل على لابارتمون اون تو كون كان داخل واحد 20 بيرسوناج شغل سمان تسوق لا نوي ليكزومبل داخل 20 بيرسون اون تو كما تشي مكانك شغل هذه النايره قد تصير مشات فوق سيو ماكسيموم مشات فوق دوك سي ما تشي تعمل دوك ديالنا شوك تعمل فوالا برا نكون نمشي نخدم ستاف وقع دو جور ديالنا سقسا كل حباب نيكو نمشي للماناجر ليه ابا الحباب فوالا هنا نيت صح اون توكا باسكو زعما تسقيد فينا خاطر قايدين صافي هذا ولا الصح ابا جو ديسيد تفغا ولا يمكن هذا ريسكي مالغري زابل كي لا ريسكي وبرجا هذا ريسكي يمكن الفيزا هو باتيد كان جو واقيلا ابرا بينا ريزيرفات الي روتور خاطر زعما لا ريزيرفات كان الي مي يمكن يلحق على تركيا مثلا اسطنبول القرعه بينو دي روتور باش تغرى غير واش ليكسكيوزو ورزدا هكا خدمه ابا نقيم دينا ستافا دو جور با نفا نخدم رحله تاع مزوالوت نقاس تاع رحله شوشك ما تصير تفوض رحله سنقا نخدم رحله تاع مزوالوت طفنانا لا طفنانا كشباك حتى لو فيد بالسيف تزقع السيف دي ولا في لابول ولا تشوف الماكيني الا وليد كشباك يمكن اختيار شباك ديال الفار السيف وعار يعني الشتوى بون ماشي الشتوى مي مقروه سيف عندها ماض الماء مازال كيحمل سي الشتوى يجهد وسيف انتو كيو عارسين ابري اختيار كاين شباك داسك شباكني فوالا كون دينا كي داسك شباكني كايني دي 18 ننفع انتو كذكرني دي 18 بغينا فورغو باسكو تا هنا دينا وكذا كساد دايون خدمنا قال الاكراد داك زعما حتى صحاب تمورت دينا وكذا كيساعني كلشي عارف لي فونتيير عارف شباكني لي تركي الاكراد شو ما ديال القبايل اغورنا لي زونسيان دايرين سنتمر ابري نعدا نلحق دينا با نوثا في الجريد باسكو لارمي كتطفر هذه النهار صافي ذا كومبيني كل يوم توكا باش تنتظر عن سوالني سو كيدي تواليا راه باسكو مازال شي طاح لا ماشي طاح تافات كيدي تواليا راه مليح صافي نكاف توجور لكن كان يغرب اسمي ساكن كان نديري واكو لكن كدير طيج لا لكن كان يغرب واكو المهم تفجري فهمي دو كلي فوالا ابري نوث طفنانا امشي طفن 3 عدان 15 طفن في غران طفن دي 15 خطا هذا فيديو كون مزوعين نوث ونسينا راه امشي في شغل طفن وثنا رصاص ماند ولا لارمينات تزاد وثنا رصاص كنا نتزاد شبكات ناري هذا تناوض كايني برسك بضغط هكا كذا برسك نبضيت كلها ثناري ابري مي وثنا رصاص حفصه جال فلان كثنا كوما مي وهاره يعني ساني قشان ابري
فوالا نحبس كاين عندنا الصح سمكتها ديك الكارة رصاص انت زعما لي بال بلون باش خلعن لي بال فيد كتجيني باش تحبس. ابا تفنانا ثلاثة نعدان ثلاثة غادا ديجا السيان ديجا شحال ديك شغل السنن السيستم كي ابا عدان الاثنين كنا تفنانا هكا زعما كنطاغوا جوج انا رمضان العام سفري نسو نشارع ديك لي ترك سي ضربان لارمين سنون توكا شارعها فين الله في شارعها لا راسي تشيكا ابري نقنطاغوا جوج ديالنا باسا حنا نعد على كل حال مشى تسرحن رانا اسطنبول راك كسرنا اسطنبول باش كسعيون غطا حتى لاسطنبول هنا تخلص لي صور دين في دامو الوطيل تشوف اكسعيون وماكسيموم باش توصل للجزائر توصل في مرتاح. ابري نكوني ستافا واحد يباس لاسطنبول جوست كنروح لوطيل خاطر تعرجو الجوازي ديالي بدا تعرجو باسبور اكتيك كانسي ديالنا خاطر بلي باسبور زمرات الفضائيه لنا لا تركي صافي عندي تسالي ديالنا ابري باش نصوب ريستورون كي بدنا على بيي غنصوب دي التران تي جي في فوالا. ابري كي كنخدم ابري وغلا ديالنا دوزيام فوا ابري دوزيام فوا فغا ميم شي فغا كاكي نستنى شويه سي ليكسبيريونس انا سقسا مليح شغل سقسا بيان في لي بويكي تا كاين رصاص ما طفن كاش يخدم لا تصل الحوايج كلها ابري انا نيدو كنمشي خدم مع كني هدا داير كيف ما مكا كثنا رصاص كتلا شباك نطوا روحها زياره باسكو داين زراب اللي كنت كتنعرف فلان شو ما طفن كيف شباك ني تصير تسالف حقا كي ما تخلص لا تخلص حتى انا رزنتني كلنا صافي كي هدا كشباك فوالا ابري انت كتصل لي ديتاي وعارف اتصل لي ديتاي كنت دينا ولا نتفرج سي لا فيديو يمكن تكوب ابا لي ديتاي مالوكس انا الله كيستو ليكزومبل في صوت ديال شحال تشوف شحال كل شحال صارف كل لي كومونتير ماشي داك هادي الشكل لي كودي دي ماركي لي كومونتير كنسند على الفون ديالو كل وكذا كاين انتريسي كنسند على الفون ديالو ابا مي فرانكيني ناوند سكوش باش يروحها ابا لينا لا دو سوليسيون سوا تاخذ بيي عمل لاكريس ابا ما تعمل لاكريس شو سيما تسافات لي فرونتي بريمي فيلاج خاطر دوزيام سي طالوزيام ما كاينه باش تاخذ التيكي ديال التران عطي ضغط ديال البيس يمكن السياره داغا تيكي بريمير فيلاج ما كاين كازكرا واش باش فيلاج مزوان لاكريس وعار ديجا لون كيلو السيناريو انا ما تصنض مسرين لكني باش هذا التيكي سهل شحال يسوا كاين عاشو مي ابري اشفاق لاكسون كي كلها اشفاق كيما السوله لا بوليس ابا لينا الزهر الطاسيك ساعدين سينا يمكن نروح هابيون كيك الحال 12 يوم مسكو شباكني اميت كافال لقيت جي بي اس لي فرونتيير لا تركي ديالنا كافال تو مش حاليا ولا عطل الحرابي اكذيو نقشش ولا هذا سنيدنا الحاكوس لا مواتي ثايض با ينتقم كوفوريد نحقانو كنو فيلاج اللي كداو عمان نكفو ذاك هكا اصلا كوديك كنت مغاره داو عمان ناس ماشي الحاضر قال معني الحس ايام راحت الصغيره عماني وفقات بوما عندنا في كوفوريد ابري انت غري ديو غلا راجع واحد 20 مينوت ديو غلا راه يسدينا كنو قفيدي بارازار كان كي يعني لا رقبي لا كي دي كاس اسم الند تادي على فيديوك نروح داكني نلحى اميث كافالا 12 يوم زنقه لوطورو تكفو لوطورو تنيا ندولش نصوب عليا تماشي تنطفر بلي جي بي اس بلا والو اون توكا جيسبر تعجبك لا دوزيام كي بارتي خماتي دا رابيد لا غالب وسي غير مليح الوقت وغير تقرب في الاول تم ديجا 10 مينوت الساعه مي سافا اون توكا ملي تصام لي كيستيون جديد لي كيستيو داكي لي كومونتير او ندير ريبوند ديالك لي سلي ديتاي مالاش ولا اتصل لي كيستيو اتصل لا كيستيو كيف تتعاود كان او ندخل في لا فيديو وندينا في لي ديتاي نيوك سورتو فاش شحال تصرف اتصل حوايج با تدخل معاك ان شاء الله لي زيد ديالك كل ليكسبيريونس اون توكا او تبارطاجي معاك هو انا فوالا سينو مالا تعجبكم فوالا ابونيت بيان سور بارطاجيت ماكسيموم مرحبا بنا كلي بي فوالا جيسبر تعجبكم فوالا ا بلوس